كل عام وانتم بخير، رمضان كريم. معكم الدكتور شرف البشير، جراحة عامة وجراحة قلب، اختصاص من كندا. يزن، حكيت لي كم انتو total؟ Total 900 دكتور. 900؟ اه. كان عندكم كان عندنا محاضرات قبل، بس علمك دكتور هسه وقت الواحد بفرط، يعني من الصبح صاحيين، ففي طلاب بتنام هسه. اها. كيف السنة الثانية معكم؟ الحمد لله دكتور، مليحة. انتوا دخلتوا الجامعة؟ انتوا يعني شفتوا الكلية؟ نعم دكتور. كويس. على أي حال، أنا بلغت قبل يومين إنه زملائنا بال basic طالبين إنه حد من السرير يعمل المحاضرة cardiac surgery، يغطيها بسنة ثانية. صراحة ما بعرف شو لازم أعطيكم، بس راح نحاول اليوم أعطيكم فكرة عن ال cardiac surgery وبشرح مبسط. أنا بالنسبة لي يعني اللي مطالبكم فيه اللي راح أحكي فيه، بس في شغلات إذا مش مطالبين فيها راح أحكي لكم إياها إنه مش مطالبين فيها، بس إنه تكون عندكم تقريبا يعني خلفية أو صورة عن جراحة القلب بشكل عام، خصوصا هون للأسف يعني، خصوصا هون بالأردن يعني مش التقدم في جراحة القلب وصعب يعني، ممكن إنه تخلصوا الكلية وما تكونوا شايفين شو جراحة القلب، لأنه جراحة القلب بالذات عن جراحة غرفة عمليات معين، ICU معين خاص بجراحة القلب، فمكلفة جدا، عملياتها بتستغرق وقت، وغرفة عمليات جراحة القلب كمان. المشكلة كمان إنه ما بقدر جراحات ثانية تستخدم غرفة عمليات جراحة القلب، لأنه جراحة القلب لازم يكون high standard sterilization، ما في عندنا مجال لازم يكون في عندي contaminated بشيء. فيعني بالمستشفيات اللي اشتغلت فيها rarely إنه كان يسمحوا لأي تخصص ثاني يعمل عملية بغرفة كانت فاضية. فعلى أي حال عشان هيك يعني إنه راح تكون يعتمد على تخيلكم شوي، على معلوماتكم ال basic بال heart، physiology لل heart، ال anatomy لل heart مهم جدا. لازم ال heart تعرف ال anatomy، تعرف ال physiology لل heart، شو شغل ال heart، جسم، عارف ال anatomy، بعدين تشوف البث، اذا عارف راح يصعب عليك، يعني راح يصعب عليك انك بدك تفهم بث كله متصل مع بعضه. على اي حال نبسطها قدر الامكان من ناحية شرح ومعلومات، خليها شوي انه تقدر تفهموا شو الصورة. واضحة يا شباب؟ دكتور، الصورة واضحة. ال cardiac surgery بشكل عام بتضمن بنسميها ال cardiac bypass. انا على ال heart، هاي الميزة اللي بتختلف القلب عن اي جراحه ثانية. انا اذا بدي اشتغل على ال heart، ال heart اولا لازم يكون عندي heart stop and empty. انا اذا بدي اعمل، طيب شو وظيفة ال heart؟ ال heart blood to all organ to all body. طب انا عملت له stop عشان بدي اعرف اشتغل عليه، صح؟ فاذا عملت له stop و empty from blood، طب انا شلون بدي اشتغل؟ ما بقدر اني اوقف الجسم without circulation perfusion blood few hours till I've done with my surgery and it will be dead or general. فلازم اعمل بديل لل heart حتى اقدر اشتغل ال heart. فشو بنسميها؟ cardiopulmonary bypass، انه انا ولا اتصال ال anatomy وال physiology لل heart وال lung هم متصلين مع بعض، بيعتمدوا على بعض، بستخدم شو اسمه ال blood oxygenation blood from the lung coming to the heart, pumping from the heart to the whole body. فأنا لازم أعمل بديل، ما بقدر أعمل بديل لحاله لل heart، لازم يكون عندي بديل كمان لل heart ولل lung. فشو بنسميها؟ cardiopulmonary bypass، يعني اجتياز القلب والرئة زي ال bridge. أنا ما بدي بس إنه أأمن وظيفتهم، بلغي ال heart مؤقتا وال lung، بس لازم أأمن الوظيفة، فبنسميها cardiopulmonary bypass. okay، او مصطلح ال cardiac surgery بنسميها on pump، يعني ال machine pump machine هي اللي بتشتغل مكان ال heart وال lung مؤقتا حتى اخلص شغلي، بعدين برجع ال heart وال lung بيشتغلوا مع بعضهم بشكل normal when I done with surgery. فمن ضمن ال surgery اللي بعملها coronary artery bypass surgery، انه او بنسميها ال CABG، انه بعمل artery disease. لما يصير عندي artery disease، من ضمن ال artery disease بيكون عندي blockage some coronary artery، وهي ال arteries لل heart. فهاي ال blockage او ال problem، ال point problem عندي لازم اعمل لها bridge. ال bridge انه ال circulation يكون normal، where is block يكون في bridge حتى يعدي هذا ال block و heart، لانه انا عندي ال heart بغذي ال body بس ال coronary بغذي ال heart، فلازم اضمن كمان تغذية ال heart itself. في شغله كمان عندنا ال valvular heart disease. ال heart مكون من valves، four valves. هاي ال valves إلها anatomy معين، site معين، function معين. ال valves، شو هو ال valves ووظيفته؟ اذا تاثرت وظيفة ال valves انا لازم أأمن اني اقدر احل مشكلة ال valve، لانه اذا استمرت مع المشكلة مع ال valve without management or surgery بيؤدي انه وظيفة ال heart بشكل عام تتاثر ويصير عندي مشاكل بيعاني منها المريض. عاد في congenital heart disease، خلقية، عيوب خلقية بيكون فيها المريض جاي ال heart فيها، كمان هاي لها specific surgery. Pericardial disease، ايضا في عندنا ال surgery لل pericardium اللي محيط لي بال heart وبحمي ال heart disease، واحنا بنعمل كمان ال surgery. كمان في عندي ال cardiac masses، احيانا في عندي tumor، عندي masses بصير بال heart، في من ال rare but could happen to the heart and surgery، we do surgery heart. هلا عشان نبسطها عليكم خلينا احنا بال most common، احنا ال coronary artery disease intervention surgery وال valve disease، خلينا بيه هنا دول لانه most common و enough in your stage to know about. طيب هاي هون الصورة اللي صورة ال pump machine بنسميها. هاي ال pump machine اللي راح تشتغل محل ال heart وال lung، يعني تاخذ ال blood من الجسم بيجي على ال machine، بيعمل oxygenation، بيعمل circulation، بعدين بيرجع لل body. فهي بتعمل محل ال heart وال lung. من ضمن هاي انه انا لازم اعمل lines، وهي اهم شيء. شو في الجسم؟ في عندي two lines، artery و veins، صحيح؟ فهاي ال artery لازم أأمن ال lines، arteries lines و vein، شيء بيجي وبيطلع، بيجي على ال heart وبيطلع من ال heart. انا وقفت ال heart، بروح ما بعد ال heart into the whole body. فلازم يكون في عندي venous cannula، ومن ال venous cannula reservoir، شايفينه الاصفر هون، هذا هون عندي بدي اقل ال blood الموجوده، لانه انا وقفت ال body extra or pre-oxygenation. في عندي reserve ال heat exchanger. انا لازم اعمل انه مش بس انه انا بامن ال machine انه تشتغل محل ال heart وال lung، كمان انه temperature لل blood لازم تكون ideal temperature for the body. So heat exchanger، membrane for oxygenator يكون هون تحت، اللي ال function لل lung function. ال air vent، ال air vent، شو ال air vent؟ هو انا لما افتح ال heart، طيب ال heart انا عملت له circulation وعملت له كل شيء، okay، empty the heart، ما فيش في ال heart circulation. طب انا وانا اشتغل بال heart في air بفوت لل heart، فبعمل cannula و line بروح على ال machine. هذا مهمته انه يعمل لي suction لل air، especially when I done with my surgery and I want to close the heart, it should be empty from the air. So this function of, we call it air. ال arterial pump، طبعا لازم يكون عندي arterial pump، واحنا بنعرف انه ال arterial pump عندي high pressure than and higher than venous، فلازم اوفر ال pump اللي تشتغل قوة تقريبا ال heart. بيجي عندي ال arterial line او ال arterial cannula، بعمل cannula و arterial line connected to the machine from the body to the machine. Simply شو احنا بنسوي حتى انه هاي كل العملية بعدني انا ما بلشت في العملية. قبل ما ابلش عملية سواء كانت valve surgery، فهاي لازم اكون مأمنها، مسويها ال lines تبعي، مأمن السر، وبعدين بفتح ال heart وبصير اشتغل شغل. هاي صورة توضيحية شو اللي بصير. انا حتى venous line مثل ال anatomy اللي بنعرفه بناخذه من ال right side في ال venous line، بحط cannula inferior vena cava، بحطها كمان بس inferior vena cava، باخذ كانولا من ال cannula line على ال oxygenator. طيب عندي ال arterial cannula here, where is the aorta? Exactly beyond the arch, this is the arch. بعمل cannula و line go to the machine، فنسميها ال arterial line. okay، ال V ال vent معظمه احنا بنحطه بال V left ventricle، لانه هذا اهم شيء عندي، وراح يعمل suction لل air general، بس اهم شيء ال V. ليش اهم شيء ال LV انه يكون خالي من ال air؟ لانه ال LV راح يعمل لي pumping لل blood. So be sure to be sure there is no air during this pump. Okay, في شغله كمان المهم انه انا هاي ال circulation صار out of the heart, heart empty. طيب ال heart still beat، صحيح؟ فأنا لازم أعمل أتعامل في cannula extra beyond cannula المادة اللي أنا بعمل لل heart cardioplegic solution. فأنا يوم أنا أصير شرط إنه يوم أنا قبل ما clamping هيك، لانه يوم انا اصير اعطي ال cannula cardioplegic solution بيعمل لي arresting لل heart، فال clamp تعمل preventing to go to the other organ، فانا بحجزها هون، واذا بتطلع بتطلع من ال venous. Okay، فانا لما اصير اعطي ال solution cardioplegic solution ال heart will stop and arrested. فهلا انا شغلي ببلش سواء valve or coronary arteries or masses or congenital this or abnormality. Okay شباب، في حدا عنده سؤال يعني على بشكل عام؟ Okay. طيب دكتور، من وين بنزود القلب بال nourishment؟ يعني خلال العملية الجراحية أنت ما بتزوده بالدم. ليش بزوده؟ بزوده بال cold cardioplegia، ال cardioplegia بتعمل له arrest، بتعمل له protection، وما بتخلي خلايا القلب تموت or ischemia. واحيانا بعمل extra ice بحطها على ال heart حتى اضمن انه totally protected ال heart muscle. شكرا دكتور. هاي ال method مثل ما حكيت للزميل، ال method انه احنا حتى احمي ال heart انه intracoronary infusion of cardioplegic solution بنسميها ال antegrade، هاي اللي وضحناها ال antegrade، هذا ال line antegrade. احيانا انا بضطر ل extra بعمل بال fusion بال sinus بسميها ال retrograde، نفسه نعطيه plegia cardioplegia cold، نعطيه antegrade من ال aorta directly على ال coronary sinus or coronary sinus retrograde، بعمل كانولا كمان حتى extra cross clamp fibrillation. انه يعني حكيت انه نعمل clamping حتى نعمل protection، فاحيانا انا intermittent clamping انه بفتحها بوقف ال plegia، بفتح بعمل circulation هيك برد برجع ال clamp انه اعيد التغذية لل heart. هاي من ال hypothermia انه اعمل cooling extra ice او ما هو انا بتحكم بال temperature لل blood، extra cooling or hypothermia حتى احميه، or بسميها ال total circulatory arrest. هاي ال total circulatory arrest احيانا يكون عندي انا شغلي هون، فانا صعب ال cardioplegia اذا بدي اعطيها بدي اروح لل organ كله، فبيعمل لي مشاكل. فشو بعمل؟ بعمل cooling، total body cooling، بنزل درجة الحرارة ل 18 تقريبا، وبحط extra ice، extra ice on brain on head، يعني totally cold body, and I should do it so fast. This in mostly we do it in aortic disease. إذا عندي problem بالأورتا هون تعمل replacement للأورتا كله ال ascending، فبوقف ال circulation totally بالجسم، وبنزل قبليها بكون منزل درجة الحرارة تقريبا ل 18. وهي you should do it so fast because every minute it was contraindication to this patient. يعني هذا ال replacement بعمله يعني لازم يكون totally maybe 5 7 8 minutes maximum to be this replaced. So fast, it's need so professional to do it and so fast because you stop the total circulation from the water. هاي بنسميها circulatory arrest. okay، عاد ال complication مش مطالبين فيها هاي، بس انا حبيت اني اوضح لكم شلون احنا بنشتغل. بقول لك بنشتغل على ال heart، بيعمل صم شريان، بيعمل tumor، او كيف صار، كيف ال heart شلون بيشتغل، طب شو بيشتغل. هاي هذا اللي بدي اياه منكم تعرفوا. complication مش مطالبين فيها. ال coronary artery bypass surgery، احنا كلنا بنعرف شو يعني coronary artery disease، وشو ال heart attack، وشو ال angina، وشو stable و non stable، صح؟ خدوها. تعرفوها شباب هاي بال cardiology او بالفسيولوجي؟ خدناها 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 دكتور، يعني ما في داعي انه. فأنا ال coronary artery disease بصير عندي شو؟ blockage in coronary arteries، يعني الشرايين اللي بتغذي القلب، فبصير عندي blockage فيها. فحسب هاي ال blockage يا بنسميه angina pectoral stable، يعني ال stable بيكون وانا بعمل physical exertion، بعمل جهد، صار شو في عندي؟ extra demand to supply blood supply، فصار عندي angina pectoris لانه في not so significant، ف و demand صار عندي demand high demand. بال unstable angina انه انا حتى وانا بال bed صار عندي هاي ال occlusion so، حتى بال minimal في بيأثر علي وبيعمل لي pain وبيعمل لي infarction. ال infarction بيكون significant with damage، يعني هذا ال coronary artery branch صار في blockage، مش بس blockage، صار ischemia و necrotic area affected by ischemia which affected by blockages، وصار عندي necrosis here، يعني في لها مشاكل سببت لي هذا ال blockage. فهاي هي ال infarction. وصلت درجة ال infarction إنه high percentage of blockage of this coronary artery with ischemia and maybe cause also necrotic in heart muscle. okay؟ طيب انا شلون بدي اعرف ال investigation في الحالة تاعي؟ شوف شباب، احنا في تعمل resting ECG، هاي ال basic patient بنعمل له شو؟ ECG. في حالة ال ECG في عندي change كلنا المفروض نعرفها، changing بال ECG، هاي first step diagnosis، troponin and cardiac isoenzyme. Next step بعمل ال cardiac enzyme، هاي ال cardiac enzyme troponin، ال CPK، مثل ال myoglobin also. هاي في عندي 3 انزيم هذول مهمات، troponin، CPK، هذول هم اللي اذا صار في زيادة دلالة انه في عندي صار infarction. في شغله احيانا يكون عندي exercise tolerance test، يعني انا بحط patient بال Trendelenburg هاي اللي ال patient بيعمل exercising وبراقب ال heart بال echo وبشوف انه مع ال exercise حدث صار عنده مشاكل ولا لا. هاي من الفحص. فحص كمان cardiomagnetic resonance imaging، ال magnet، بعمل magnetic. هاي معظمها احنا بنكون متوصلين ال patient pre surgery، فانه ال patient قررنا انه يصير عنده surgery، بس انه بدنا ناخذ more details لانه انت فاتح chest، فاتح تفوت على ال heart، لازم تكون عارف exactly everything. Further investigation نعمل magnet احيانا or positron emission tomography، ال PET scan or CT لل coronary، بيبين لنا CT coronary. والاهم شيء عندي coronary angiography. لما بقول لك هو راحوا ودوه على ال coronary angiograph، انه انا بعمل insertion شيء through the radial artery or femoral artery، بدخل مع ال dyeing وين يكون عندي left coronary sinus وال right coronary sinus، بعمل dyeing with imaging وبشوف وين في blockage. وهذا أهم فحص و confirming diagnosis for coronary artery disease especially and can be for other heart disease problem. يعني بس بشكل عام احنا بنعمل ECG، نعمل enzymes positive positive، ناخذ يعني في ال practical things. After that ال echocardio هذا بشوف لنا ال heart وشوف لنا ال valves وشوف لنا كل شيء. هذا more diagnostic pre surgery. هذا ال angiogram بصير عندي زي هيك، انا دخلت هاي الشيء، شايفين هذا ال right sinus، coronary sinus، بعمل dyeing، شوف هون بين لي انه في عنده blockage، هذا مش blockage، هاي stenosis، في عندي هون stenosis، عندي هون stenosis. فانا لما نعرف زي هيك وقررت surgery شو بعمل؟ بسميها ال bypass. من هون باخذ vein or arteries، باخذها من مكان ثاني بالجسم راح نشرح عنه بعدين. ناخذ من هون نوصله من هون او نوصله من الاورتا bigger and more sure, right, and beyond the blockage or stenosis. هنعمله مثلا هون، لانه انا اذا بعمله هون وفي عندي هون كمان stenosis، هذا راح يغذي لي بس المنطقة هاي. أنا بعمله هذا لأنه راح يغذي لي منطقة أكبر، فبعمله beyond this blockage or stenosis، وبأمن التروية للمناطق هاي لأنه هون صعب التروية، فبأمنها من الأورتا. هون ال left، ونعرف عن ال left شو ال anatomy تبعه، عندي left main بنسميها third، وال third اللي عندي ال LAD، أهم واحد بنسميه ال LAD left ascending artery، descending artery. فنفس الشيء دايم بشوف إذا في stenosis، إذا في problem. هون ما في، فعندي هون بس بال right في problem. Okay، هذا ال anatomy لل coronary right و left مع ال branches تبعها. هاي طبعا anatomy المفروض تكونوا عارفين. هاي فوائد ال coronary angio. ليش بعمل coronary angio؟ لانه بيعمل لي gold standard for imaging of anatomy، يعني بشوف لل anatomy exactly لل heart. بيعمل لي بيحدد ال severity قديش، انه بشوف انا في stenosis not significant فمش مش فيش داعي لل، احيانا بكون significant فبعمل reduction in diameter of 70% is severe، 90% reduction sectional، يعني اذا كان في عندي more than more 70%، شباب ال sheet بدخلها S sheet، فبحدد قديش في عندي stenosis. Quality size also لل arteries، special distal، or احيانا مثلا عندي distal artery، مثلا عندي blockage بس ال distal so bad، so small، there is no benefit from bypass. فكمان هاي بحدد لي كمان بال angio evaluation suitability for surgery، منها بقرر اذا في patient لل surgery or not. كمان بيعمل لي لل further assessment. ال disease كلها بتحتاج surgery، منها therapy not significant automatic. احيانا بنعمل اللي بسموها عندنا stent او CABG ال open heart. نفس طريقة انا شفت هون، نفس كمان بدخل stent هيك و ال stenosis. هاي كيف تكون دائما ال radiology شغال، vitals شغال. انا داخل من هون عند ال femoral، بفوت sheet وهذا guiding فرجيني وين انا داخل، و follow by radiology. في AMATE CABG و AMATE PCI، AMATE CABG or surgery و AMATE therapy. خليها هاي مش راح نشرح فيها. Indication for surgery، يعني coronary artery disease should be to surgery؟ No. Indication surgery إذا كان over 50% left main. Left main شباب دائما بالكورة left main، the main thing is more the most important، لأنه short وكله بيطلع منه ال left، ال circ وال LAD وال، فإذا عندي مشكلة بال LAD هاي big problem. إذا كانت occlusion significant، even patient emergency coronary bypass، لأنه شايفين إذا هون عندي blockage لذلك بغذي قديش منطقة؟ تقريبا more than 70% of the heart. والله العظيم دكتور. بيقول كان نعم. لك انه دقيقة راح يطلعنا من ال انا راح مرة ثانية direct راح ندخل عشان بديش نخلص من مرة، يعني مش راح اطول عليكم كمان. ان شاء الله. ماشي. شايفين هذا اللي طالع لي من ال left sinus، aortic sinus، فهذا مهم جدا. ليش؟ لانه بغذي more than 75% of the heart، فهذا دائما critical، دائما emergency if it's over 50%. إذا كان عندي over 70% stenosis of proximal left anterior descending artery LAD، ال LAD بيغذي لي تقريبا more than 50% of the heart، وعشان هيك no surgery indication. حكينا left main، إذا كان عندي left main more over the 70% noise لل LAD. LAD is the second most important، وأصلا ال LAD طالع من ال left main، so important, and there is no indication for heart surgery from us by Canadian. There is no indication for cardiac surgery if LAD not involved. أنا ما بفتح صدر المريض إذا كان LAD stenosis. Three vessels asymptomatic patient or those with mild or stable angina. يعني عندي 3 vessel disease، إذا كان عندي LAD، circ، ال right، حتى لو كان patient asymptomatic، لأنه المشكلة إنه مسألة وقت متى راح يصير عنده مشكلة، فإذا كانت significant لازم يكون في surgery. Over 70% proximal LAD stenosis with either an ejection fraction below 50% measurable on non testing. أنا اللي صار في لو كان مثلا stenosis not significant or even asymptomatic patient، دائما ال ejection fraction، إذا إنه مؤثر على ال ejection fraction ولا لا. تعرف شو يعني ال ejection؟ يعني ejection fraction. ال afterload. كيف؟ stroke volume ناقص ال end diastolic volume، systolic. بس okay، volume على ال end. يعني انا هيك بالبسيط، يعني شو هي، شو ال ejection شو قديش انضخ. Yes، كل the actual function لايش؟ لل LV، انه قديش بيقدر ال LV يشتغل ويعمل لي pumping، لانه هون ال LV بيعمل pumping لل blood through the aortic valve to the whole body, to the brain or down. فهذا إذا كان low معناته إنه كافي. أنا مهم عندي واللي هي قوة عضلة، اللي بقول لك قوة عضلة القلب. القلب عندي 60% ejection fraction أو عضلة القلب ال left ال LV كم قوته ومقدرته حتى يعمل pumping لل blood to the whole body. وهذا بقيس ال perfusion لل organ سواء brain or till the foot. Okay، في شيء disabling angina، يعني disabling angina بما معناه انه ال patient عنده angina بس not like I think it's not for surgery, but patient he cannot have normal life with this, has recurrent and often to have this angina and pain symptoms and problems. This سبب في الحياة، في حياته العملية أنا بحله إياها، لأنه quality of life، إنه أنت إذا كان خصوصا الشاب إذا بده يعيش حياته إيه، طب ما هو مش significant، لا تعملش عملية، كيف أنا مش قادر أعمل شيء بحياتي، أي مجهود بسيط بصير يرجعني، بروح بقولوا لي يعني مش significant occlusion، خلاص مش لل surgery ولا لل intervention. فلا، إذا كانت بتأثر تأثر حياته quality of life كمان بشكل عام، فبكون indication لل surgery. في حالات عندي ال emergency، هاي ال MI emergency مش راح نطالب فيها. ال evaluation okay مش مطالبين فيها، انا لازم المريض يكون في عندي بعض الشغلات مهمة عندي خصوصا لمريض القلب. في كثير شغلات cardiac surgery لازم، حتى سواء من ناحية المريض بشكل عام أو من ناحية ال surgeon أو ال situation in general، لأنه احنا بتهمنا بشكل عام not just issue in cardiac, it means also if he has a previous problem in cardiac problem, it means electrolyte problem, hormones problem كمان، لأنه أنا بدخل المريض lungs problem, COPD patients، ال TIA patient، يعني patient عنده stroke، stroke هذا كمان في cardiac surgery. You have to know a lot of things, especially in lung, electrolyte, neuro, renal، لازم نكون عارفين بيها، لأنه شغلنا بيعتمد على كثير على شغلات زي أنا ما بقدر أعمل bypass، cardiopulmonary bypass والمريض عنده مشاكل بالرئة، لازم أكون ملم إنه هاي المشكلة بالرئة. ليش؟ لأنه أنا بعمله على ال machine، وال machine بتشتغل، وبعدين بترجعوا من ال machine بتشتغل ال lung وال heart لحال. فانا بدي اضمن انه ال lung تكون شغالة، بدي اضمن انا ال patient لما بعطيه ال plegia واحيانا حتى المرضى احنا بنعمل لهم dialysis during cardiac surgery، لانه بكون لازم اعملها وصار عندي ال function لل kidneys bad. ال plegia كمان، شو هي ال plegia؟ هي عبارة عن potassium solution، فكمان بيأثر على ال kidney. ال light كمان، يعني انا بتعامل بال light مثلا بعمل arresting لل heart، بعمل اعلي البوتاسيوم، بدي ارجع ال heart بصير عندي arrhythmia، بعمل المغنيسيوم، البوتاسيوم المغنيسيوم مع الكالسيوم مع هاي ال light لازم اكون عارف فيها بالضبط وعارف شو ال function تبعها، لانه انا بتعامل معها بال cardiac surgery. فكثير شغلات لازم تكون متداخلة معك في شغلات. Plus like other surgery infection also، هاي بكل surgery، بس بال cardiac surgery هاي heart مفتوح عندي pumping contaminating some يكون pumping direct، فال risk يكون high risk infection في ال cardiac surgery. Alternative approach لل CABG، يعني انا احيانا ما بحتاج اني افتح المريض واعمله في ال bypass، بسميها احنا ال off pump، انه ما بستخدمش machine، انا بفتح صدر المريض هيك بيكون معي حد من حركة ال heart، يعني ما بدي اثبت ال heart لانه هذا ال heart فوق ليش مش عارف ممكن يعمل rest، بس بيحددها شوي حتى انا اقدر اشتغل more professional، انك تقدر تشتغل وال heart moving ال bypass مثل هيك. هاي بتكون بنسميها off pump، يعني انا ما بستخدم. او minimal invasive، انا بدخل على ال thoracic left side، بفتح ال thoracic، بنيم بكون مع ال anesthesia، بطلب منه ينيم لي ال lung وبعمل approaching، بدخل على ال heart وبعمل شغلي ال heart من ال thoracic. طيب انا يوم عشان اعمل ال pulmonary ال bypass coronary artery لازم بدي vein arteries باخذها من the most famous saphenous vein، شايفين من الرجل هاي كل هذا ال saphenous great saphenous vein بشيله بستخدمه لل bypass thoracic سواء left او chest. بستخدم arm هذول the to use artery. ليش؟ لأنه bypass artery more quality than vein if there is options. هاي الشكل كيف؟ هذا الاورتا من هون بعمل beyond the blockage من هون، هاي وال mammary thoracic مثل thoracic، هاي شايفين ال subclavian branch هون طالع منه بكون على ال chest، فأنا من ال chest بنزله بخلي من هون طرفه اللي نازل from ال abdomen beyond the plus. هاي كيف نفتح؟ طبعا هون knife open after the saw، يعني مثل منشار نفتح chest. هذا ال internal thoracic شايف انا بنزل فيه قاعد، وبخلي ال end من هون وبقص من هون وبنزله beyond the blockage. هون عملت ال graft one end testing if there is leakage. هاي كيف تكون. هذا internal mammary، هذا باخذ هذا نفس الشيء الاورتا هون. ما بدي اشتغل. وبشكل عام ال complication لل cardiac surgery less than 5 between infection, thromb, heart failure, all of this together less than 5 the risk for death. نيجي على ال valve. ال valve احنا زي ما بنعرف عندنا 4 valves in the heart. في عندي ال aortic، او خلينا نبلش من هون من ال right side، يعني tricuspid valve، عندي ال pulmonary valve، ال mitral valve، وال aortic valve. ال blood بدخل من هون. انا ليش شو هو ال valve؟ ال valve انه one direct flow، بيأمن لي one direct flow، فلازم يكون عنده وظيفتين اساسيات. one direct انه هاي ال blood، كمية ال blood تدخل كلها in one direct، انه ما يرجع منها شيء وتدخل كلها. فاذا صار خلل ما دخلت كلها او رجع منها، هاي مثل ال valves disease. فهون لازم امن انه دخل لهون ما يرجع ويدخل كل الكمية هاي، هو اللي هون كمية بقول. نفس الشيء كل valve على ال lung يجي من ال left على ال left ventricle، ال mitral valve، بعدين pump. عندي مشاكل valve، صار عندي مشكلة، شنو مشكلة بال pump. طيب المشكلة ما عند ال valves. هي اللي هي للست في الدورة الدموية اور نفسه. فهذا ال flow بال heart انه هاي ال superior vena cava وال inferior vena cava veins on right side لل heart، هذا بيجمع لي ال blood وبدخلها على ال heart. ليش؟ ما هو ال heart كان عن طريق ال heart بروح على ال oxygenation، برجع على ال heart وبرجع ال heart بضخه للجسم with oxygenation. ف بدخل عن طريق ال valves. ال valves لازم تأمن لي one way flow، يعني جت هون one way and full flow، انه كل الكمية ال blood تدخل وانه one way ما ترجع. بتدخل من هون على ال tricuspid valve، بعدين على ال pulmonary valve نفس الشيء ما يرجع، لانه اذا رجع بده يتسفر لهون وضغط هون، والكميه ما بتكون كافيه للجسم ينضخ. نفس الشيء one way flow here ما يرجع، بروح على ال lung. ال lung بيعمل oxygenation، بيرجع لي عن طريق ايش؟ ال left atrium. left atrium عن طريق ال mitral valve نفس الشيء، اذا لازم يدخل كل الكمية وما يرجع منها، لانه يعني راح يتكون لي هون ويصير شكل لي pressure على ال left side لل heart، وبعديها بصير عندي ال symptoms وال edema وال shortness of breath وال faint، هاي المشاكل. فهاي هي شنو بعدين بفوت على ال left، واحنا حكينا انه كمان بال anatomy انتم ليش ال ventricle thicker than anti، ليش؟ لانه بده يعمل جهد قوي، لازم يعمل بده قوة through the، بعدين بروح descending body down up. فهي هي circular. فاذا مشاكل بال valve معناته انه يا الكمية اللي بتروح بتكون مش كافيه، وكمان في تجمع لل blood مكان ما لا يسمح فيه التجمع. اللي هون صار عندي ال pressure هون صاير لل heart. جمع لي هون لانه ال valve ما اشتغل على ال left side على atrium، وبنفس الوقت ما صار عندي good perfusion، يعني ال brain وال foot ما راح يصلهم كمية كافيه من الدم لانه ما طلعت كل الكمية من ال heart. فهي هي basic function of valve and problem can happen valve disease. طيب انا اذا صار عندي valve disease، يا ال valve stenosis بنسميها، انه ال valve من الشكل المطلوب او فكميه الدم ما بتفوت كاملة، او عنده ارتخاء وكمية الدم اللي بتفوت منها برجع. هاي دي two disease لل فبنسميها aortic or valve stenosis or regurg stenosis، يعني انه اللي بال valve هون صار انه ما يفتح كامل فما ال blood كامل، او انه صار مشكلة بال valve، صار ارتخاء ما يسكر برد يرجع منه من ال blood. هاي two يا بنسميها aortic stenosis or valve stenosis or regurg. okay، هاي بشكل عام لل all valve. انا بدي اشرح لكم اياها هيك بشكل هيك اللي بصير فيه ال aortic، pulmonary او ال tricuspid او ال mitral، نفس الشيء. ال diagnosis والتشخيص خليها مش مطالبين فيها من جهتي، وانه بشكل عام وين ال pulmonic area، وين ال valve بنسمعه، ال aortic هون، ال tricuspid وال mitral بال auscultation. طيب احنا ال شلون نعرف يصير عندي symptoms؟ symptoms كلنا بنعرفها بال valve disease، و confirm ال symptoms by echo. ال echo بيبين لي ال flow اللي بصير داخل ال heart، وبقيس لي مدى ال stenosis او الاغلاق بال valve، وبشوف لي انه مدى الارجاع اللي بصير عنده، وعن طريق ال echo confirm لل valve disease. هاي diagnosis simply، كيف احنا بنعمل diagnosis لل valve disease. طبعا بال cardiac surgery دائما احنا بنهتم اكثر شيء بال symptoms. if patient symptomatic، if asymptomatic، دائما احنا بنحاول ناخر بال surgery اذا ما كان في عندها complication. يعني مريض ما عنده symptoms، feel good, okay, there is problem but he feel good, نحاول follow with him to be last thing surgery، لانه مش it's not easy to open sternum, open chest, do surgery. فدائما ك heart surgeon نحب نفضل انه patient اخر شيء نحاول معه قدر الامكان نتابعه، بس اذا صار symptomatic او سبب له مشاكل بال heart الثانية نضطر احنا نعمل له ال heart surgery. طيب ال heart replacement، انا في عندي شغله، يا بعمل heart valve repair or valve replacement. يعني احيانا انه انا بفتح مثلا عندي ال aortic valve، في حالات بشوف ال leaflet لل valve وبحاول اشوف اذا في امكانية تصحيح. وال repair بال valve بنحدده احسن حتى انه نسميها ال native valve يضل بالجسم الانسان ويضل بال heart، لانه مهما يكون بضل احسن من اي valve ثاني. اذا صار بدنا نعمله replacement في عندي two option، نسميها mechanical valve وال tissue valve. ال mechanical valve هو material valve بورسلان، انه احنا بنبدل ال valve، بنشيل كل شيء حول ال valve، بصير عندي زي هيك، بفتح انا الاورتا ببين عندي ال valve disease، ما there is no way for repair، بشيل كل اللي حواليه وبعمل insertion لل new valve سواء كان mechanical او tissue. ال mechanical valve مميزته انه for long life، يعني ال patient بضله و doesn't need for surgery again for the same valve, last for long life. But same time patient he has to be on anticoagulant medication، يعني لازم ياخذ anticoagulant لانه ال thrombosis اللي ممكن تحدث على ال mechanical valve high percentage، فانا لازم طول ما عنده mechanical valve لازم اعطيه anticoagulant patient، لازم يكون على ال medication. طيب الحل الثاني انه ال tissue valve، ال tissue valve بيكون مصنوع يا من ال cow or pig مصنعينه، فهذا ال tissue valve biological valve ما في حاجه انه ياخذ anticoagulant، but last less about like 15 in average 15 years. Mostly we expect patient maybe he need again to remove this tissue valve and to put another valve because cannot last long. فاحنا دائما يعني بشكل عام بنحدد انه ال young patient انه نعطيهم mechanical valve last for long time, and but problem if he's professionally like he has high risk or incidence for trauma for bleeding. هاي الشغلة كمان ما اللي بتعيقنا انه نعطي mechanical valve. في بنسميها ال TAVI لل aortic valve، نعمل insertion نفس ال angio شباب، نفس ما عملنا ال angio وعملنا شفنا ال coronary، بس نصل لهون ما هو شو ال coronary، هون في عندي ال aortic sinus left و right، وبعمل injection بشوف لي ال coronaries. طيب انا قبل ما نصل لهون بشوف ال valve وكيف ال valve، وبعدين بعمل insertion لل valve new valve on native valve، يعني هذا نفسه ال valve عليه نفسه زي هيك بعمل و inflated. After that deflate the balloon and remove, stay like this valve in aortic valve، نسميها ال TAVI. ال mitral valve نفس الشيء عندي بصير stenosis or regurg. وال repair mostly I do or we prefer to do repair to mitral valve because we consider like mitral valve especially patient get benefit, much benefit if it stay native valve. So mostly we do repair for mitral valve than replacement, but the same like replacement. طبعا هاي كلها symptoms وال signs وال diagnosis مش مطالبين فيها، بس انه تاخذوا idea about ال mitral valve. فيها في شيء بنسميها ال annulus. ال annulus هذا ال borders around the valve، يعني انا عندي هذا ال valve، ال annulus هو اللي حواليه اللي ماسك ال valve. احيانا احنا بنسميه بال repair نحط ال ring، هاي ال ring بمسك لي ال annulus فما بيعمل لها ارتخاء، فبنعمل repair with a ring just بس بحط ال ring. او ال leaflet itself بعمل انه بضمهن على بعض stitches، وبحاول انه يكون تسكيرة ال valve احسن. by stitches or I have to do replacement وعندي نفس الشيء tissue or mechanical valve. نفس الشيء transcatheter بسميها insertion، بس المرة هاي مش على aortic، بروح على وين؟ ال mitral، ونفس الشيء على ال native valve بحط ال new valve. Tricuspid valve less common than the most common surgery valve, aortic valve, then mitral valve, then tricuspid valve. Tricuspid valve, mostly we do repair because mostly will not be that much damage and leaflet of this valve, so we do repair by ring, or if it's really damaged, we replace it. The pulmonary less and less common, and I think like not that much of an surgery or to open sternum for pulmonary valve repair or replacement, unless if you do something else with the heart. Okay, شباب, any question? في حدا عنده سؤال شباب؟ الله يعافيكم. يعني هاي اللي حبيته، بس تاخذوا فكرة، ما بديش أعطيكم معلومات كثيرة وما راح ترسخ وتيجي، يعني بدها وقت تفوتوا بعد سنة ثانية. بس حاب إنه هيك لو تلخصوا لي كل اللي عرفتوه ب5 دقايق أنا بكتفي فيه، إنه بس عندكم هيك صورة، تصور شو اللي يعني. حتى believe me إنه يعني بتذكر مرة general surgeon دخل عندنا بالعمليات لأول مرة بشوف ال heart، كان يعني general surgeon عمر يعني له، مش إنه جديد يعني، لا. فهاي الشغلات يعني ممكن ما راح تشوفوها بحياتكم، heart surgery، إلا إذا اختصيت ب heart surgery. والمشكلة حتى بالأردن هون ما في أصلا إقامة cardiac surgery. فبس اللي بدي إياه إنه يكون عندكم تصور وتخيل للموضوع بشكل عام، وشلون بيعمل على ال heart، وخصوصا لأنه ال heart specific from other kind of surgery. يعطيكم العافية شباب. الله يعافيك دكتور. السلام عليكم.